بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر كلا ما شاء الله. ما شاء الله. سن لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة ما شاء الله. سبحان الله. سن في جنات يتساءلون
في جنات يتساءلون عن المجرمين ما شاء الله. ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين ما شاء الله. ما شاء الله. وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين حتى ما شاء الله. ما شاء الله. سند حياك الله. زاد الله في علمك. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة ما شاء الله. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتي صحفا منشرة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى
كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة كلا إنه تذكرة كلا الله سبحان الله الله أكبر وما يلقون إلا أن يشاء هو أهل التقوى وأهل المغفرة هو أهل التقوى وأهل المغفرة هو أهل التقوى صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا، بارك الله، حياك الله، حفظك الله من كل شر والضر. حاضرین کرام، یہ تھے مولانا حافظ قاری محمد لقمان صاحب مفتاحی قاسمی.